كيحضر معنا الان السيد القادري، السي محمد، يعني المقاول اليعقوبي، المقاول اللي عقدنا معاه واحد الصفقة في اطار الحملة ديال ازالة الاتربه والنفايات من المنطقة ديال بن سليمان والحفره ديال كذلك الحفرة ديال جهة الحفرة ديال بن سليمان، الحفرة ديال بن سليمان، وهنا جهة مور المدارس اللي ديال المارينيين كذلك. كنقوموا بسميتو بازالة مجموعة ديال الاتربه، وكان تنملؤوا داك الحفر اللي كانت تؤخذ منها الاتربه لبناء مدينة فاس، لان هذه كان عبارة عن كاريانات كانوا ياخذوها، وبقات هنا دابا معرضه لهذا المكان، معرض لمجموعة ديال الاخطار، الدراري الاطفال وهذا اللي كيطيحوا اللي كيسقطوا هنايا. حنا فكرنا المجلس ارتأى انه غادي يسوي هذا المكان هذا، وغيكون واحد الملعب ان شاء الله نموذجي في المستقبل. هذا هو اللي كاين. اللي كيحضر معنا السي محمد حدوش، هو رئيس مكتب ديال الصيانة، مصلحة الصيانة، والمقاولين اللي ذكرتهم. وتنشكروا الجميع على هذا السهرة.